ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. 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 الصلاة والسلام عليك
عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام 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 عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله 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 الصلاة والسلام
والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة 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 والسلام عليك
عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام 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 عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله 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 بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.